jour. Je sais que tu sais et tu sais que je sais. في نطاق التوجيه المدرسي والتوجيه المهني كنت تكلمت عليه، واليوم غادي نجيب لكم واحد البرهان اللي ما تيخلي لي عقل، واللي غادي يكون درس لكل شيء، ماشي لي بوحدي حتى ليكم. هذا البرهان هو الاخ سي الرتابي من تيليوين. تعرفوا شنو هي تيليوين؟ نتوما ما تعرفوش المغرب، انا تعرفوه. تما تيتصوب الزعفران، تما واحد المنظر خلاب ديال الطبيعه، تما تيمكن لك تجلس نهار ويومين وثلاث ايام هي باش تشوف الطبيعه. هاد الناحيه ديال تيلوين موجوده وتتعرفوها. الا تتعرفوها مرحبا بكم، اجوا عندي لتيلوين، اجي تاخذوا الزعفران. ولكن هنا غادي نخرجوا للموضوع، ندخلوا للموضوع الحقيقي. سي الرتابي عام 96 ياك 95 96 كنا تنوجدوا واحد العياده بيطريه في عين العوده، وكان شافني لانه كان ساكن قدام ذاك العياده، وطلب مني واش يمكن له يجي يشتغل في العياده. انا فعلا بكل صراحه ما تنقولش نو، عمري ما تنقول نو. اسيدي وي، شحال عندك الشهاده وليدي؟ قال لي انا عندي بيولوجي جيولوجي، ما عندها حتى علاقه بالبيطاره ولا لا سي ولد؟ هادشي اللي كاين. قلت له وليدي ما عنديش كلام. قال لي لا سامح لي، انا دابا انا ساكن هنا في عين العوده وجالس مع الوالد الله يرحمه ياك، الله يرحمه برحمه الله، ومع الوالده ومجوج وعندي وليد. كومون il va maintenant? Quel âge il a? Il a 21 ans. 21 ans, il est majeur maintenant. Et qu'est-ce qu'il fait comme étude? Il est ingénieur maintenant. aïe ingénieur مهندس ياش فاش؟ في الطاقة والمعادن. الطاقة والمعادن، عاود دخلتي للمعادن. ما حبيتيش تشوف الله. يا انت شتي هذا عمل بيولوجي جيولوجي. قلت له وليدي هذا فيتيرينير ما يمكنلوش يعمل هذا الشيء هذا. قال لي لا اللي عطيتيني نصوبو. قلت له خصها تكون عندك العزيمه. قال لي عندي العزيمه. قلت له خصك تكون عندك الوسيله باش تقرا وتحفظ. عاود حفظها. قال لي نعملها. قلت له على هذا القبال غادي نعمل لك لا ريكونفيرسيون. نجحتي ولا ما نجحتي فيها مرحبا اهلا وسهلا، وعجبك الحال وحنا عجبنا الحال. ما نجحتيش عاود شوف على الله. هذا الشيء كاين ولا ما كاينش؟ وقلت لك شحال تتمنى تقبض دو سالير؟ قل الحق شحال قلتي لي؟ قلت لك اللي عطيتيني بور ان ديبيو. دونك ليسونسيال هو ناخذ لو ميتي، هو يدخل الميتي. وشحال كنتي قلتي لي؟ ما بقيتش عاقل. جو دوموندي 1500 يمكن على ليبوك. هذيك بديتي بها، ولكن كنتي طلبتي لي 60000 فرنك 600 درهم. نو وقلت لك لا انا ما تيخدموش الناس عندي ب 600 درهم. قلت لك ان ستاج بور ان ستاج جو با دوموندي كيلكو شوز. هكذاك بور ان ستاج. وفعلا هادشي اللي وقع. وعلاش حبيت نقدم لكم سي الرتابي؟ لانه تيبقى عندي درس في حياتي. ادخل والعزيمه اللي كانت عنده والقوه والاراده والدراسه اللي قرا، اعترفوا بها. لو بكالوريا بلوس 2 ou 3 années 4 ans de biologie géologie. واخا تيلعب في الحجر، واخا تعرف لو فير، تعرف لو سلفات، لو مونغانيز، لي زانيمو. الو غادي يدخل يبدا يقرا الادويه ديال البيطره، ويبدا يعمل لي ديسيكسيون ديال الدجاج وديال البيبي وديال لابول بوندوز، ويشوف البقار ويشوف الغنم. بيطاري غادي يعاون مساعد البيطاري. جاتني عجوبه بالفضل البكالوريا. وبهاد السنوات داك لي زيير بحال اللي تيكون عند العود تيكونوا تيديروا لي زيير باش ما تيشوفش اكوش ادغوت. ملي تيكون بنادم قرا شي قرايه مجهده، هذاك لي زيير تيطيروا. تيكون كابابل، il est capable de faire tout ce que vous voulez parce que il a les œillères qui ont sauté. Et grâce à ça, Sir Rutabi est devenu l'un des meilleurs, pas seulement adjoint technique, l'un des meilleurs gestionnaires dans le domaine du cabinet vétérinaire. Il a compris ce que c'est que la biologie, il a compris ce que c'est que les cultures. Il a eu un autre diplôme, et je le reconnais et je signe ce diplôme. Pourquoi je le présente aujourd'hui؟ علاش؟ لأنه تلقى أخطاء في التوجيه
الدراسي ديال بنادم. كان خص بنادم يجي يقول له اوليدي ما تعملش هاد الاختصاص لانه المستقبل ديالك ما غتجبروش. بحال شي واحد تيعمل لا روبوتيك ما غاديش يجبر الخدمه هنا في المغرب. بحال شي واحد تيعمل شي حاجه تري سبيسيال ما غادي يجبرش، خصو يمشي للخارج. حنا ما عندناش هاد المهن. دونك il y a un choix important. ما نمشيش نعمل شي صنعه اللي ما غتعطينيش باش ناكل الخبز عباد الله. انا مازال تنأكد. عندي واحد الولد جاب 12 في البكالوريا، قلت له وليدي ما تعمل لي لا جامعه لا جامعتين، انا غادي نقريك وكلشي تخلع، غادي ندخلك للصنعه وغادي تخدم وغادي يجيب الله البركه والتيسير. وهذا الشيء اللي وقع. سيرو تابي اكوز avec ça il a pu décrocher l'un des plus grands contrôles ياك ديال الضيعات ديال لا داند. شحال كنتي دابا شحال كنتي تعمل من كونترول؟ شحال عندكم لا كاباسيتي؟ بريسك واحد 500,000 حتى 560,000 500,000 ديال البيبي ديال لا داند. وهذه كلها تشرف عليها ماشي باش تبيعها. نو سي لا ديريكسيون تكنيك. لا تكنيسيتي، التحليلات ولي فاكسان. ومن الاول من تيخلق الفليس الصغيور حتى ترجع بيبيه عندها 10 كيلو 25 كيلو. دو لوف جوسكا لو بلا. دو لوف جوسكو بلا، من البيضه حتى الطاجين. هذيك هي الخدمه ديالو. وهاد ال 500,000 في سهله للفم. شحال ديال اللادان تتكون في المترو؟ جينيرالمون سي انتر 4 et 5 par mètre carré. 5 بار متر كاري. وانتم قبطوا الحساب، ما عنديش الوقت باش نعطيكم الحساب. عارفوا بانهم تيهضر لك على 500,000. هي خص الكوالا اللي غادي يهزوها هي 5 ديال البيبيات في متر مربع، وضربوا الحساب غتجيبوا شحال من متر مربع. هي 500,000 متر مربع. ماشي تلعب فيها الفوتبول، ماشي تلعب فيها ليكيب ديال الشامبيونا دو موند. هادشي كله موجود في المغرب، وهادشي كله داروا له المغاربه بواحد الحزم قوي، وناضوا تيبنيو هاد الكواره، وناضوا تيثيقوا في المستقبل، وناضوا باش يوجدوا لنا اللحوم البيضاء. Et je suis fier de toi. Merci. لأنه j'ai commencé en 95 avec un jeune homme qui est à la recherche d'un reclassement, et maintenant qu'il a un enfant ingénieur, c'est excellent. Alors qu'est-ce que tu pourras dire maintenant? C'est grâce à l'expérience que j'ai pris avec vous. Et avec surtout, avec surtout qui? Avec vous et avec votre fils الله يرحمه رجاء. رجاء الله يرحمه. رجاء لانه ما كانش كيبخل عليا حتى بشي حاجه. صافي يعني شاك جور وقت كندير شي اوتوبسي ديما كنتفكروا. الله يرحمه الله يرحمه. جي ميم غاردي دي سيزو اللي كان عطاهم لي لا بروميير فوا بور في لوتوبسي جوسكا ماتنون. لو سوفونير. لو سوفونير ديال رجاء عندي باقي عندي الان. والنهار اللي مشيتي بكى عليك. في رمضان مازال عاقل. في رمضان ملي مشيتي جا عندي قال لي بابا سيل تو بلي ليسلو. قلت مشى كل واحد شنو المكتب ديالو ماشي فين مشى. وها هو الدليل. ملي مشيتي فانا عام سي اون 2003. اون 2003 هذه 15 عام باش سيرو تابي مشى، ومازال العلاقه ديالنا ماشي هي طيبه بزاف اكثر من الحق، لانه سي مون بروفيسور. سي افيك فو كو جي بري لو ميتي. سي افيك فو مازال تيتعاودوا في الراس ديالي تو لي زيدي اللي كنتي كتقول لي شاك جور جي في افيك فوتر زيدي يعني كي سيركول دون ما تيت. ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين صدق الله العظيم. Voilà comment je vais conclure. Pour vous dire, reprenez le cours des choses. Devenez combatifs, vous les Marocaines et les Marocains, parce que je crois en vous et je dirais vive le Maroc!